المهم قال لي شوفي، نسايه عليك وما تبقيش تفكري فيه نهائيا، حيت انا باغي نبدا معاك حياة جديده، ما تبقيش تجبدي ليا الماضي ديالك نهائيا وما تبقيش تهضري ليا عليه. صافي، انا الصراحة عجبتني الهضرة معاه وارتحيت ليه بزاف، وصراحة عجبني الحال. الوالدين ديالي اش غادي نقول لكم، ولاو كيعاملوني بحال شي وحده غير زايدة في الدار. صافي، قلت لهم شوف، انا راه غادي نخرج وما غاديش نعاود نرجع لهاد الدار. الوالدة ديالي بحال الا تقول كانت كتسنى مني نقولها، قالت لي خرجي، شكون اللي غادي يقلب عليك؟ انا سحب لي غير كضحك، خرجت وزدحت الباب من مورايا ومشيت. حرام واش سولات فيا ولا هضرات معايا، سيمانه وانا غابره. لقيت واحد صاحبتي مسكينه وقفت في جنبي وشدت ليا، عطاتني هكا فين نجلس وفين ناكل، حيت ما خرجت معايا حتى شي حاجه. عاودت لكريم هادشي اللي وقع ليا، الصراحة وقف معايا وقفه ديال ولاد الناس، واخا ما كيعرفنيش مزيان. صيفط ليا الفلوس باش ديبانيت راسي ودبر ليا واحد الخدمه، قلت ليه غير دبر ليا فيها كيف ما كان النوع ديالها، بغيت نخدم باش نديباني راسي، ما نبقاش انا عواله عليك ديما تعطيني الفلوس. داكشي اللي كان، دبر ليا واحد الخدمه. المهم على ما مشيت ديبانيت فيها شويه.